هذا ابن العم. ضمه وشاوش بابن العم، هذا ابن العم. ضمه وشاوش بابن العم، هذا ابن العم. بابن العم، هذا ابن العم. ضمه وشاوش بابن العم، هذا ابن العم. ضمه وشاوش بابن العم، هذا ابن العم. ضمه وشاوش بابن العم، هذا ابن العم. شاوش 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 بابن العم، هذا ابن العم. وسع ميدانك، وسع وسع، تفضل هناك، تفضل. والله بالرباط شدوه كلكم، سولفوا، شنو السالفه؟ سيوف سيوف، اي والله يا السوار سيوف، وللعدد بتارة. سيوف سيوف وللعدد، هي والله بتارة بتارة. وسالف انا لابن الطيب، هي والله للحلوة اخباره، وخصوصا لو قلت لاحمد زياد، خصوصا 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 لو قلت اي والله لاحمد زيار، الشيخ المثلك بين وبارز عنوان. بارز عنوان الشيخ المثلك بين، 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 بارز عنوان. وسع المجال، وسع المجال. ابو حيدر هو اللي قائدي، والله انا بعد لا بيه هو سالفه قمت انسى والله. البركه. بس حجي. ابو حيدر، ابو حيدر يقول لي الواحد اخواني، الواحد لو تشطر ينشطر نصين مو مشكله، الواحد لو تشطر ينشطر نصين، صح تقبل قسمة الواحد على اثنين، بس يبقى الاصل واحد. ايش ما مرت عليه سنين. انا وياك يا ابو حيدر، انا وياك شجرة تفرعت فرعين، انا وياك روح معلقة بجسمين، وما يتغير معناه طول الدنيا وتعرف. ما يتغير معناه طول الدنيا وتعرف، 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 ما يتغير معناه. وسع وسع الميدان، وسع الميدان شوي، خليه يقدر يهوس، وسع الميدان. ارحب بك يا ابن الطيب، قلتها من قلب ولسان، اشيلك تاج فوق الراس قبل ما يشيلك الديوان. عافية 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 مصطفى. يا برحب بك، ارحب بك يا ابن الطيب، قلتها من قلب ولسان، اشيلك تاج فوق الراس قبل ما يشيلك الديوان. يا ربات ام العلا، يا ربات ام العلا، يا ثابت العنوان، يا ربات ام العلا، يا ثابت العنوان، وفوق من الهام نشيلك يا ابن الطيب نشيلك. فوق من الهام نشيلك يا ابن الطيب نشيلك، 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 فوق من الهام نشيلك يا ابن الطيب نشيلك. وسع وسع. رحم الله والديكم، من يربط شدوه شدوه كلكم، احكوا شنو القصه؟ سولف بالحكي المربوط، سولف بالحكي ووزنه، انت ما تريد شهود، انت ما سنى الكلمه، انت ما تريد شهود، انت ما ثنى الكلمه. هلا هلا بمغزل غزلها وهلا بمخيطها، هلا بي، هلا بمغزل غزلها وهلا بمخيطها. وهلا بخير عمامه ونصفات خابطها. بعد ابوك وضلوعك. وهلا بخير عمامه ومصفات خابطها، وهلا بنصفط الكلمات بالديوان يخرطها. نعم. عم ابن عواك هي مصرصر وابن مصرصر. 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 خله كله على ابن عواك. ارجع لورا وسع الميدان. الف كل الهلا بالجان نطعن. وسع الميدان شوي. شباب شوي. ألف كل الهلا بالجان متعني، يشاطرني مصابه ويشرك بهمي. ألف كل الهلا بالجان متعني، يشاطرني مصابه ويشرك بهمي. ترى أنت أخوي وليس ابن عمي. ان شاء الله. ترى أنت أخوي وليس ابن عمي. آه لن يلدمك دمي وعظمك عظم من عظامي. لن يلدمك دمي وعظمك عظم من عظامي. لن يلدمك دمي. عظمك عظم من عظامي. لن يلدمك دمي. عظمك عظم من عظامي. لن يلدمك دمي. تحسين هاي لابوك. والله والنعم منك. يا رجال اللي قلت عنهم طول الونه، ابوكم كان للطيبات يتعنى. نعم. يا رجال اللي قلت عنهم طول الونه، ابوكم كان للطيبات يتعنى، وجدكم سولفوا عنه هو منبع الطيبات والطيبات اهل منه. هو منبع الطيبات والطيبات اهل ويقضون العزاء هاي رجال الشالة. يقضون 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 العزاء هاي رجال الشالة. وسع وسع وسع. يا لو زود يرفع زود، خصوصا من لسالف انا اليوم عن حج سعود. اي والله زود، قالوا زود يرفع زود، خصوصا من اسولف عن حج سعود. ذاك لا تعنيت يقضي الرايد المريود. ذاك لا تعنيته يقضي الرايد المريود. اي ابن عواج عديل يا معدل وفوق من العدل. عدل يا معدل وفوق من العدل، ويا اللي يحكي بالمعروف بكلامه ما يزيل. هذا لا لفت خطار من هلاية ولا يمل. هذا لا لفت خطار من هلاية ولا يمل. هوشها هاش ما يتكاثر ضيفه، هوش ما يتكاثر ضيفه، وقال شوي وليش ما يتكاثر ضيفه. قال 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 شوي وليش. ارجع اليوم ارجع اليوم. خليه يهوش يقدر. انا بلمة عمام البيهم ما نرتاح. هلا بلمة عمام البيهم ما نرتاح، وهم مزلام صنقر من.